كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة ونجني من فرعون وعمله ونجني من القوم الظالمين. ومريم ابنة عمران ومريم ابنة عمران التي أحصنت فرجها فنفخنا فيه من روحنا وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء فلا تنسى إلا ما شاء الله. ما شاء الله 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 ما شاء الله. أحسنت وأجملت ما شاء الله ما شاء الله. الله الله أكبر ما شاء الله. اللهم زد فزد. إنه يعلم إنه يعلم الجهر وما يخفى. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها الله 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 ما شاء الله. والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء
والسماء وما بناها الله الله ما شاء الله